السلام عليكم ورحمة الله. هنعمل سميت ودقة اسكندراني. هنعمل ايه؟ معايا نص كيلو دقيق مخبوزات طبعا، كوبايتين الا ربع مية، معلقة كبيرة خميرة فورية، 3 معالق زيت، 2 سكر و3 لبن باودر. هنحط نص كيلو دقيق في العجان ونحط معاه السكر واللبن والخميرة ونخلط، وبعدين نضيف المية الدافية، ولما تبقى كورة كده هحط الزيت واسيبها تتعجن تاني. مدة العجن على بعضها حوالي 7 دقايق. سبتها ترتاح نص ساعة، طبعا الدنيا حر فهتخمر بسرعة. وبعدين هفتحها بايديا كده واقطع قطع صغيرة. عملت 11 قطعة متوسطة، حجمهم حلو جدا شبه السفندية بالظبط، على قد قبضة ايدك. اكورهم واسيبهم يرتاحوا 5 دقايق، وبعدين هفردهم نص فردة واسيبهم يرتاحوا كمان 5 دقايق. الفرد ده بيساعد ان هما يمطوا معايا اما اجي افرد. هعمل جزء منهم هنا زي الساندوتش كده، هفردها زي البوريك واحشيها مشكل جبن، واقفل عليها كويس جدا عشان ما يطلعش منها الحشو. تمام. وفي الوقت ده انا طبعا مجهزه طبق فيه 3 معالق عسل اسود كبار او دبس تمر الموجود، وغالبا هيبقى عسل اسود، ومعايا سمسم. الدبس التمر او العسل الاسود ده انا مخففاه طبعا بشويه ميه، هغطسه فيه واطلعه على السمسم. طبعا ده هيديله طعم، وفي نفس الوقت هيخلي السمسم يلزق عليه من كل جهه وهيبقى شكله حلو جدا. بعد ما اخلص هديله بالكتر كده او بالسكينه او بالموس المخصص للاكل طشرتين كده عشان يبقى منظره حلو بس، واسيبه يخمر على كده. هعمل الكميه اللي انا محتاجاها، وهعمل نوع تاني بقى اللي هي البقسماط بتاعنا او السميد بتاعنا العادي. هفردها زي ما انتوا شايفين، فيها فقاعات هوا منفوخه كويس متخمره كويس. بصوا انا بمط هي ماشيه معايا، دي فايده ان احنا ريحناها، مش هتقطع ومش هيخرج منها الهواء، مش هيحصل اي حاجه، بتتفرد معايا بمنتهى السهوله. عايزه اقول لكم ان العجينه دي لازم تبقى لينه. بصوا انا قسمتها بالنص وهلف واحده على واحده، وماسكه من فوق ما سبتهاش عشان الفتحه دي هدخل فيها اخر الكحكه والزقهم ببعض زي الصمغ كده. بصوا اهي، ده منظر السميت عشان ما تفكش مني لما تخمر، لان بتخمر قوي فممكن تفك. احاول اضغط عليها باي شكل بحيث ان هي تفضل متساويه. وبعدين برضو هغطسها في العسل واطلعها على السمسم. هوريكم واحده ثانيه من اول وجديد. عايزه اقول لكم ان العجين ده لازم يبقى طري وبيلزق واحنا بنعجنه في الاول، قوامه يبقى لين جدا، مش اللي هو الحاجات اللي بتبقى محتاجه تبقى شده، لا لازم تبقى لينه شويه. هفرد تاني اهو، هوريكم هفرد ازاي. بصوا البرمه اتمطت معايا في ثانيه زي ما انا عايزه، وبرضو من جوه لبره، وفاتحه صوابعي وبفرد. بصوا السمك اللي انا عايزاه يبقى زي اتخن من صبع ايدي شويه. اتنيها على 2 بالنص وابرمها على ايدي، هعرف ماشي على الرخام قدامي كده ماشي. المهم ابرمها وما اسيبش من فوق الفتحه اللي هدخل فيها اخره السميطه، واقفل عليها كويس جدا. اوسعها بايدي شويه صغيرين بس، وانزلها في العسل، ومن العسل على السمسم. هكمل بقيه الكميه على كده واسيبها تخمر حوالي ربع ساعه تلت ساعه. الدنيا حر جدا فهتخمر بسرعه. بصوا منظرها. اول ما خلصت اللي انا بعمله ولعت الفرن على طول عشان على ما تخمر تكون استوت. خدت ربع ساعه لتلت ساعه في الفرن، النار حاميه جدا. نعمل بقى الدقه بتاعتنا. هنعمل ايه؟ هنحط معلقه صغيره من الملح والكمون والكزبره والشطه، نقلبهم مع بعض، وشويه بيض مسلوق، والف هنا وشفا على قلبكم. وفي منها المحشيه جبنه هوريها لكم، هفتحها، والساده كمان الاتنين تحفه واحلى من بعض. بصوا الجبنه عامله ازاي، سايحه وجميله وطعمها حلو جدا. ومن جوه بصوا العجينه خفيفه ومورقه، مش عايزه اقول لكم طعمها قد ايه.